السلام عليكم واسعد الله مساءكم بكل خير. كما راكم تشوفوا، هذا اوبرا ديما راه يجيب جديد ويجيب الحاجة اللي ما كانتش عند اي انسان. جاب لكم فيديو الحقيقي نتاع دنيا السطايفيه. خوتي، ما تنساوش دعموني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش تكبر عيلتنا ويلحقكم كل ما هو جديد. حملة ذات منفعة عامة. اهلين، يا مساء النور، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. ودوك واش راكي حابة، المال ولا الحنان ولا البنان؟ بديت كي العادة بالعبايد، كل 6 شهور ربعة يطير. آه، بدينا بالبنان. وانا كي عادتي نزيد. اوه، السيدة ما تحشم ما والو، طالعة تاكل في البنان وعينيها. وفاش تعجبني؟ راني في دوامة ما فهمتش روحي، في مرة راني نعشق. زعما عينيها تقلبوا، زعما دارت ال maximum، زعما وصلت stage الوحش، صاحي ما قدرتش. فيديو في اخر الفيديو ثاني دوك نخلي لكم. انت تجيب دنيا تسخن، جاية سخناتك. سخانه البرا 200. même سخانه ما تجيش هكذاك يطحن مكلوبه، راك شايف même. تجي عاقب تلقى السخانه قاعدة لابده هكذا، يا سخانه نوضي، يقول لك بعد العصر. هذيك زادت عند حدها، هذيك تشوطت. جيت نبدا من zéro ونزيد نطلعو. او déjà بديت نتقلق. كروفات خويا، راني ناكل. يا حمار يا اخي، ما تترباش. يوم جديد و vlog جديد. خايا يما. نعميه غير ارتحت، اول حاجة كي وقفت على رجليا دخلت directement للكوزينه باش هاو البنان، واو. بالله نبدا نهاري، نبدا لكم ال vlog تاع اليوم اللي بديت لكم من الكوزينه، نعم. تموتي شهيدة. كيما هادي راهي فيروس، هادي غير دفعوها، ما عندنا ما نديرو بها، فهمتني؟ او العاهرات كاع، فريد ربحي وما يديرش هاد التخرقيس هذا. لا لا يا اختي. انه تدخلوا تزيدوا abonner فيه تلقاو. رسالة إلى السلطات، رسالة إلى السلطات: نحبوكم ونحترموكم والقانون فوق الجميع. هذه راهي بخست ورخست بلاد بأكملها. على كل حال تمثل نفسها، ما تمثلني الجزائر ni والو، بصح tant que راهي عايشه في الجزائر خصها تتعاقب. او خطره تطلع بالزروديه، قلنا دوك السلطات تشوف معاها، معليش. طلعنا زدنا شفنا معاها، بعد جبنا فيديوهات ومكالمات، قلنا معليش. ومن بعد غابت صايك خبت كوفت شوية الشعب، ولا تدير مشترياتي ولا تخرج مع ناس هذاك جالاكسي، ومن بعد ولا تروح لاوتيل ايبيز، ودوكا ولا تروح للديور تاع الرجال، plutôt الديور تاع الخاينين.